السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هنا الدار البيضاء، المملكة المغربية الشريفة. هنا الإخوان cité سيدي معروف. هنا غنوريكم دابا l'appartement. الدخلة ديال الباب هي هادي، هي الدخلة. كاينة ثلاث درجات، كاينة واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة. هذا كتلقى الدروج على هاد الشكل هادو. هادي سفلية. هذا هو الصالون مع الدخلة ديال الباب كتلقى الصالون هو هذا على هاد الشكل. couloir هو هذا. هذه la cuisine. كاين هنايا حمام، تواليت. كاين هنا حمام. هذا بيت جلوس، وهذا البيت الآخر. كما كتشوفوا l'avantage ديال هاد السفليات هو ان بعيدين على ال chantier. كما كتشوفوا مثلا من هنا بعيدة على ال chantier. شي chantier فين بقات هاد الجريدة، يعني زوينة. شي هو l'avantage ديال هاد les appartements. والى هنا نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله.